التوكل حال إنسان ورد عليه أسباب الفقر والحاجة، محتاج إلى كذا، محتاج إلى كذا، محتاج إلى كذا، وهو في نفس الوقت حين أتت إليه هذه الحاجات لم تتطلع نفسه إلا إلى الله الذي إليه الكفايات، هو الذي يكفي عبده بما شاء سبحانه وتعالى. لأن طبيعة الإنسان الذي لم يعرف التوكل إلى الله على الله عز وجل، ولم يعرف قلبه التوكل على الله سبحانه وتعالى، أنه إذا نزلت به حاجة وفاقة بحث عن الأسباب. يقول من نزل به مال مثلا فاق إلى مال يتطلع إلى غني يعطيه أو يقرضه، أو إلى عمل يتكسب منه، أو أنه إذا نزل به حاجة مثلا إلى صحة مثلا حصل له مرض يتعلق قلبه بالطبيب مثلا، وهكذا. ولكن المتوكل وإن أخذ بالأسباب لكن قلبه متعلق، نفسه لا تسمو لا ترتفع إلا إلى الله سبحانه وتعالى، يكفيه عز وجل، ويعلم أن الكفاية منه، وأنه الذي يسبب الأسباب، وأنه يقدر المقادير، وأن الأمر كله لله سبحانه وتعالى. فعند ذلك حتى ولو كان محتاجا بأنواع الحاجات المختلفة إلا أنه لا يسأل ولا يتطلع ولا تستشرف نفسه لمخلوق، دائم النظر بقلبه إلى ربه سبحانه وتعالى، ينتظر ما منه سبحانه وتعالى. موسى عليه السلام كان جائعا، كان يحتاج إلى مأوى، يحتاج إلى كسب يتكسب منه، يحتاج إلى يعني أهل يعيش معهم، وهو في بلد غريبة ولا يعرف فيها أحدا. سقى للفتاتين ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. لم تتطلع نفسه إلى أن يسأل أجرة مثلا من الفتاتين. تخيل إنسان واحد منا في مثل هذا الحال يقول مثلا أعرض على هاتين الفتاتين أو هاتين المرأتين أن أعمل لديكما أو لدى أبيكما، كلم أبيكما مثلا في أن أعمل أجيرا عنده حتى أجد مأوى وعملا وكسبا، ويتطلع إلى طعام مثلا يسأل بالأجرة، من يريد أن يسقي مثلا فأسقي له فأخذ أجرة، وإنما تبرع بالسقيا وافتقر إلى الله سبحانه وتعالى. وأن ترد عليك موارد الفاقات، كان عنده أنواع من الفاقة والحاجة ولم يتطلع إلا إلى الله، لم يتعلق قلبه إلا بالله، فجاءته جميع الكفايات، كفي في الطعام وكفي في العمل وكفي في المأوى وكفي في الزواج، أمر لم يخطر بالبال، كفي في جميع ما كان يحتاج إليه وزيادة وبسرعة. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء إلى آخر القصة. فالمقصود أن كمال التوكل على الله عز وجل، حقيقة التوكل على الله عز وجل، أن الإنسان رغم حاجاته لا يتطلع إلا إلى الله ولا يفتقر إلا إليه، وهو يكفيه سبحانه. وذلك أن اليقين بالله الذي قدر المقادير وقسم الأرزاق وأنزل العطايا هو الذي يفعل، لا تشك أنه يضيعك، لا تشك في يعني لا يحصل لك شك بذلك، وإنما توقن أنه يكفيك، ما في الشكوك، لا تشك، لا يحصل لك شك بأنه يتركك ويكلك وأنت قد توكلت عليه، لا تشك بذلك، ولكن توقن بأنه كما قال عز وجل أليس الله بكف عبده، وكما قال ومن يتوكل على الله فهو حسبه. ليس عندك شك في أن الله لا يضيعك حيث فوضت الأمر إليه. ولذا قال نفي الشكوك والتفويض إلى مالك الملوك سبحانه وتعالى. ملوك الأرض هو عز وجل يملكهم، وهو الذي يدبر أمرهم، ونواصيهم بيده عز وجل، ألسنتهم وأيديهم وأموالهم وإرادتهم
بيده سبحانه وتعالى، يوجهها ويخلقها كيف يشاء سبحانه وتعالى. فعندما تستحضر ذلك تستحضر ما قاله نبي الله عز وجل هود، قال إني أشهد الله واشهد أني بريء مما تشركون من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. هذا من أعظم ما يعني يصل إليه الإنسان في التوكل، استحضر أن نواصيهم بيد الله، ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها، وهو لذلك توكل عليه فلم يعد يخشى أحدا منهم. فلذا واجههم هذه المواجهة القوية التي لا تعبأ بهم، كيدوني جميعا ثم لا تنظرون، اجتمعوا على كيدي ولا تؤخروا إنفاذ الأمر، نفذوه فورا، اعملوا ما بدا لكم. ويقلب الله قلوبهم وأفئدتهم على غير ما يهددون وعلى غير ما يريدون. في الحقيقة تجد قلوبهم مصروفة عن أن يوقعوا به الأذى رغم أنهم يريدون به ذلك، والحقد يملأ قلوبهم، كما قال موسى صلى الله عليه وسلم عندما قال فرعون ذروني أقتل موسى وليدعو ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. قال عز وجل وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. فلجأ إلى الله عز وجل مالك الملوك. ففرعون في كل مرة يصرف عن أن يصنع شيئا لموسى كأنه يمسك به. ذروني، هو كان حد ماسك فرعون؟ من الذي أمسك به؟ وكان حد يمتنع من أمر أمر به فرعون؟ عجيب والله. لكنه فعلا مالك الملوك منعه سبحانه وتعالى. عندما قالوا له أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك آلهتك، ما قالش بقى سنقتل موسى، قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإن فوقهم قاهرون. عجيب والله. يعني الواجب أن يبدأ بموسى عندهم، يعني الواجب عندهم أن يكون موسى هو الذي قاد هذا التمرد، أن يبدأ به وهو المعهود. وكذا في أمر السحرة لما قال إنه لكبيركم، المعتاد في الانقلابات أن يبدأ بمن؟ الكبير. الانقلاب إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف. طب ما تشوف، ما هو الكبير ده اللي هو بدأ إليه الأمر، وهو الذي واجهك وهو الذي عارضك وأنت الذي جمعت السحرة. فالعجب أنه يبدأ يتجه إلى الضعيف، يتجه إلى السحرة، يتجه إلى أبناء واستحياء النساء. وموسى عليه السلام لا يستطيع أن يقترب منه لأنه فوض الأمر إلى الله عز وجل. وكذا قال مؤمن آل فرعون، قال فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله مالك الملوك سبحانه وتعالى. قال عز وجل إن الله بصير بالعباد فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب.